بغيت غير واحد الاضافه وصلتني هاد اليومين هادي ديال شي واحد من الاخوان هذوك اللي كيعتبر نفسه صحفي محترم. سميتو يمكن في راديو مارس تنظن. شي واحد ما عرفتش سميتو كريم مرادي ولا مراد. كريم مراد. كريم سميتو كريم مراد. هذاك شي واحد كريم مراد. تكلم باستهزاء على الحضور ديالي لهذا القطار. غير خاصني نرد عليه. يمكن خاصني نرد عليه، ولو انه قالوا لي انت راك رديتي وبعض الاخوان ردوا. الرد عليه على اساس انه تيقول لك البريكول عمو تمشى بالدبر على البريكول. اول حاجه انا باش يعرفها جاتني استدعاء رسمي من اللجنه المنظمه ديال كاس العالم، واللي اقترحوا عليا نختار المقابلات اللي بغيت نحضر لها، واختاريت 8 ديال المقابلات، منها جوج المقابلات ديال المنتخب ديالنا الاولانيين وجوج ديال المنتخب قطر والبرازيل والارجنتين، المنتخبات اللي بغيت نشوفها في الملعب. هذه وحده. وكنت مباشره بعد 7 ايام كنت غادي نرجع باش نلتحق بالوداد، لانه انا غادي نشتغل. انا ما عواش غادي نجلس انا كاع في قطر اصلا، باسكو انا عندي التزامات مع الوداد باش نحضر لهذا سميتو هذا الكاس العالم للانديه والشامبيونز ليغ اللي جايه والبطوله وكذا وكذا وكذا. طبعا هذه الكلمه اللي قال فهو تنظن انه كبير عليه بزاف، ومن خلالها ما احترمش واحد المجموعه ديال الاسماء ديال الرياضيين. انت اسامه كنت حاضر وانت صحفي مقتدر، وماشي اي صحفي تعرضوا عليه هذيك البرامج وفي هذيك التلفازه. هذه وحده. وهو بزاف عليه انهم يعرضوا عليه مثل هذيك المنابر اللي هي دوليه. وحده. ثاني حاجه ما احترمش الاسماء اللي كانت موجوده في ذاك البرنامج، لانه كاين حسن شحاته يمكن اكبر سنا المدربين الافارقه وتتويجا وقاريا وتتويجا في افريقيا. المصري حسام حسن المهاجم، هذا سميتو السليمي التونسي لاعب دولي، والطرابلسي طلال القرقوري العفوي السويلم، اسماء كبيره، يونس محمود، واحد الاسماء كبيره ديال الكره العربيه. ونسيت الاسماء، كانت اسماء كثيره، كانوا تقريبا يمكن واحد 35 او 40 اسم كبير في الكره العربيه. تنظن انه ما احترمهمش، وانا تنظن هو ما يوصل لهمش حتى الصبع الصغير ديال هاد الاسماء كاع اللي قلتها، وكيتمنى انه غير تصور معاهم او اللي يسلم عليهم يشير عليهم غير من البعيد. وبالتالي تنظن انه من قله الادب انه مثل هذا الشخص هذا يتكلم اول حاجه على اطار مغربي اللي مشى تيمثل الاطر المغربيه عند البلد اللي هو شقيق اللي هو قطر. وحنا كنا مسؤولين على انجاح هذيك دوره ديال كاس العالم اللي اول بلد عربي تيقدمها. ما نساوش اسامه نذكروا على انه هذا الجمهور ديال قطر وديال الدول العربيه وشخصيات كبيره في قطر كانت كتهز العلم ديال المغرب.